مرحبا بكم معنا في صفحتنا على يوتيوب وورلد كليك. نأمل منكم الاشتراك عبر الضغط على سبسكرايب أو زر اشتراك ليصلكم كل جديد، ولا تنسوا أن تفعلوا الجرس أيضا. اليوم سنتحدث عن تطبيق سري ومخفي في الواتساب، و90% من مستخدمي واتساب لا يعرفونه. نحن على يقين من أن هذا البرنامج سيعجبكم، فستتمكن من سماع مقطع الصوتي داخل الواتساب من دون أي تعديلات على الواتساب. والهدف من هذا الموضوع بأنك ستتمكن من سماع المقاطع الصوتية المرسلة لك من دون علم المرسل بأنك قد استمعت إليها، عن طريق تطبيق خطير ومهم جدا، وجميع مستخدمي واتساب بحاجة إلى هكذا تطبيق مهم. سندخل إلى محادثة على الواتساب، وسنعمل على سماع هذا المقطع الصوتي بالضغط مطولا على المقطع، من ثم الضغط على مشاركة، ونختار هذا التطبيق. فلاحظوا جيدا ماذا سيحدث. لقد تمكنا من الاستماع للتسجيل الصوتي المرسل من دون علم الطرف الثاني. أحتاج فقط إلى تحميل هذا التطبيق عن طريق بلاي ستور، وعند الانتهاء قم بالضغط على نكست. وللتأكيد على هذا التطبيق بأنه عملي، فإن لون المقطع الصوتي بقي باللون الأخضر، مما يعني أن الطرف الثاني لم ولن يعلم بأنك قمت بالاستماع إلى مقطعه الصوتي المرسل لك. شكرا جزيلا لكم على المتابعة، وليصلكم كل جديدنا لا تنسى بالاشتراك في القناة.